تدرين انا شايل هم نروح على الدوام. ليش ابو شعبان، خير؟ إيه، من هنا ربان، من هنا السيارة عطلانة، فلازم امشي بصف الحائط ويا الفي على ما اوصل. صدق ايش قد باقي للمسافة؟ دقيقة واحدة. تبي كل هذا المي اللي شربته ما راح تستفاد منه بشي؟ من رخصتك اريد اروح للتواليت. يا يابا يا ابويا تبهذلت. هذا مو حارة تصمت، متت من العطش. اروح اتوضى. وش حالات الوضوء برمضان؟ اروح اتوضى النوم. بعدني ماشي بعد وضوء، اروح النوم. خاف انت دا تشرب مي من تتوضى. لا ابد. فطومة راح اعطيك هاي الكيكة ومن انام واكلين اياها. هاي شو تسوي؟ كل شي ما اسوي. بعد ليش الكيك بيدك؟ إيه، دا اعطيه الفطومة، شلون ما يصير واحد ينطي كيك لبنته؟ يقول لي من انام واكلين اياها. والله تكذب هاي، لا تصدقيها. ايش طابخه للفطور؟ تمن وترسي سمك وشوربة بس. عدس. تريد اطبخ لك شي بعد؟ تشريب دجاج، مرقة بامية، مرقة فاصوليا وكبة، واهم شي الكبة. ايش قد باقي على الافطار؟ 50 دقيقة. ما سنة لو ما شيعة. يا تريده؟ انت تدرين بي مو طائفي، فافطاري ويا السنة ومساكي ويا الشيعة. ياهو يعيد له ولا اعيد وياه. اوف راح تطق بطني. مثل اللوازم، من الجبارة تاكل هالقد؟ بعدين شلون راح تتسحر؟ بعد وقت للسحور. 5 ساعات ايش راح تهضم؟ ايش قد باقي على السحور؟ 5 ساعات. لا بربك. اي والله. شو بسرعة يا ربي، شو بسرعة. والكبة كانت كلش طيبة وما شبعت منها.